الجنينة كلمة منقولة كتير وبالنهاية باللغة هي التصغير تبع كلمة جنة اللي منها بيعرفوا قواعد اللغة العربية بيعرفوا كتير منيح انه جنينة هي الجنة بس عم صغر والحديقة هي ما يحيط بك ما يحضق بك وخليني يقول ما يحدق بك انت كل ما بتزرع جنينة بتكون عم بتساهم ببناء الجنة ومش عم بحكي بس عن جنينة كطراب وشجر وزهور لكن عن جنينة كلقاء حب كحوار بين الناس كغمرة حنين بتكون عم بتخلق اطعم من الجنة جنة مصغرة جنينة والحديقة اللي بتخوطك التي تخضق بك أو تخضق بك عم بتطلع فيك وعم بتخطك بمدى اتصور حيلك محاوط بزهور وبأشجار وبمطارح بتلاقي الشمس وبمطارح بتلاقي الفي وبمطارح بتلاقي الطراب وبمطارح بتلاقي المي شو حلوي هالحديقة اللي مخوطتك والأرض هي الحديقة اللي مخوطتك وأشجارة وصمارة وزهورة أختك البشر وغيرسة والمعتني فيها ربك وإلهك شو حلو انك تكون ابن هالأرض ابن هالأرض ابن هالجنينة الجنة الصغيرة وابن هالحديقة التي تحديق بك وابن هالحديقة التي تحديق بك بعين الله خلي أرضك جنينة خلي أرضك حديقة خليك محاوط بالحنين وخليك قريب من الجنة والله معك